نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، لك الحمد في الإيمان ولك الحمد في الإسلام ولك الحمد في الأهل والمعافاة. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. اللهم أجرنا وأجر والدانا من النار، اللهم أجرنا وأجر والدينا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومن له حق علينا من النار. اللهم لك الحمد أن وفقتنا للصيام فصمنا، ووفقتنا للقيام فقمنا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم اختم لنا شهرنا برضوانك، اللهم اختم لنا شهرنا برضوانك، والعتق من نيرانك، والعتق من نيرانك. اللهم اغفر لنا في هذه الليلة المباركة أجمعين، اللهم اغفر لنا في هذه الليلة المباركة أجمعين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك لسانا ذاكرا، ونسألك بدنا على البلاء صابرا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نعوذ بك من الموت وقربته، اللهم إنا نعوذ بك من الموت وقربته، اللهم إنا نعوذ بك من الموت وقربته، ومن القبر وضمته، ونعوذ بك من الصراط وزلته، ونعوذ بك من يوم القيامة وفزعه. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم من ابتليته منا بمرض فيه أو في أحد والديه أو في أحد أقاربه، اللهم أنزل عليهم الشفاء والعافية. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين،
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واقض الدين عنا وعن المسلمين. اللهم اقض حوائجنا وأغرادنا، اللهم اقض حوائجنا وأغرادنا. اللهم يا فالق الحب والنوى، اقض لكل واحد منا ما نوى. اللهم إن اجتمعنا في هذه الليلة المباركة وفي هذا اليوم المبارك وفي هذا المكان المبارك، اجتمعنا لنسألك سؤالا واحدا، سؤال من كثرت ذنوبه وتقطعت أسبابه وقلت حيلته، فأتاك معترفا نادما مقبلا تائبا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ووسع أرزاقنا وارحم موتانا واكتب النجاح لأولادنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم ارحمنا يوم لا ينفع دواء الطبيب ولا بكاء الحبيب ولا بهجة الخريب. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا كفننا أهلنا، وارحمنا إذا غسلونا وعلى الأكتاف حملونا، ثم إلى القبور فرادى صاروا بنا، وفي داخلها أغلقوا بابها علينا، إلى منكر ونكير يسألوننا لا منجي عندها سواك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من أجاب نوحا حين ناداه، يا من كشف الضر عن أيوب في بلواه، وسمع يعقوب في شكواه، ورد إليه يوسف وأخاه، وبرحمته ارتد بصيرا وعادت إلى النور عيناه. يا رحيم يا رحمن، نسألك يا مولانا أن تشفي كل مريض. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا واقض الدين عنا يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا الخير صبا صبا، اللهم أنزل علينا الخير صبا صبا. اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا وتول أمرنا. اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم واجعلنا في ختام هذا الدعاء ممن قلت فيهم أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم، أشهدكم يا ملائكتي أني قد غفرت لهم، وعزتي وجلالي لا أرد لكم دعاء. اللهم واجعلنا في ختام هذا الدعاء وفي ختام هذه الليلة ممن قلت فيهم وعزتي وجلالي لا أرد لكم دعاء. لقد رضيت عنكم ولا أسخط عليكم أبدا. اللهم اجعلنا من المرضين، واجعلنا من المهتدين، واجعلنا من التائبين، واجعلنا من الصالحين. اللهم أصلح نساءنا، اللهم احفظ نساءنا، اللهم اهد شبابنا، اللهم ردهم إلى دينك ردا جميلا. اللهم جنبهم المسكرات، وجنبهم المخدرات، وجنبهم رفقاء السوء وجلساء السوء يا رب العالمين. اللهم افتح لهذا الدعاء أبواب الإجابة. اللهم إنك
قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم ها نحن ندعوك فاستجب دعاءنا، وقفنا ببابك فلا تطردنا، اللهم لا تردنا خائبين. اللهم واجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه وغفرت له زلاته وآثامه، وأمنت على النار جسده وعظامه. اللهم واجعلنا في هذا الشهر الكريم من المرحومين، ولا تجعلنا فيه من المحرومين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجعل كلمتك هي العليا إلى يوم الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.